Bonjour. وين بيها صبحتو كاع، وين بيها وين بيها، الله يسترنا، وين بيها. خو صباح الخير، اهلا. Bonjour جاسمين تاتا، اهلا، صباح الخير، شراكم؟ اهلا اهلا. Bonjour Tata, bonjour. شكو دايرين؟ Fatiguée شوية والله، تعبت هاد اليومين، تعبت حنونتي، مانيش نرقد بكري، السهرة اي بزاف c'est trop. صح عييت، لازم نريح. نهار برك توحشتوني à ce point. شو جديد تاتا فايزو؟ روحي عند مانك تقول لك ما نهضرش انا مع الطاط الجديد، ما لازمش ينقال للطاطات، يعني انت طاطات مادام انا طاطا كيسمى sûr في عمرك 16 17، وصحاب 17 18، صحاب طاطا ما عندكمش ال droit الجديد، عيب. روحي لجداتك تقول لك الجديد. مادام كي تقولي لي طاطا يسمى ما راناش l'âge واحد باش نقول لك الجديد. صحاب طاطا انقرضوا. يما صحاب طاطا هما اللي يموتوا على الجديد والتقريب. طاطا يحبوا طاطا، يحبوا البطاطا، يحبوا البطاطا، على بها غلاوها ليهم البطاطا. والفنا القصرة صباح توحشناك شتي يا حليب والله. إيه ماك هاد الوقت كنت بزاف occupée والله هاد اليومين، معليش نعوض لكم. نديكم بعد بلاصة واحدة اخرى نشربو نستقهوى، oui مازال. ومن بعد هاد الشتا غمتني، توحشتو تستقهوى معايا باش تعرفوا قيمتي. حلان الفم هذاك ديك خطره دايما كل يوم live، حياتك live. لا اختي، عندنا حياة بلا live. صالي في صباح بيوتافي، والله غير مليحة. البارح كانت ça va، même نهار كانت مريضه كانت تبات في التليفون. مع les cousines نهار كاع ما يتشبتقو. اهلا، هاي الجلاس. شعري او الانقراض، نرقدو بالزيوتين نوضو بالزيوت، يسحق التغذية. لا سؤال عليك عمري، نتوما واش راكم؟ راني جيت. راني عارضك باش نفطر معاك. Bonjour زينة، salut، واش راكم؟ Ça va، ان شاء الله تكونوا بخير. راني غير نخلط حنونتي. المهم درت ندير غيسيل وندير rouge à lèvres عمري، ودرت شوية fard à joues. يعني je vois pas واش راني نخلط في الماكياج. راك تشوفوني ندير لك ال couche الاولى، ال couche deuxième، ال couche troisième اللي ما فديري انتي. خاطيني عمري، درت غيسيل، درت bon ال concealer normalement automatiquement شوية هنا برك، درت الغيسيل ودرت شوية rouge à lèvres حنونتي باش راني نخلط عمري. ما درتش ال matériel الثقيل. خاطيني ما خداع المؤمنين، ما نكثرش انا مع خداع المؤمنين. اسما تشوف تقدري تشوفيني بلاش. صباح النور، صباح الخير، صباح النور والسرور والورد والياسمين على فازو. اهلا، شراكم؟ توحشتوني grave. خلونا طاطا الانسة tranquille. اما عجبني شحال كي قالت لك طاطا، jamais contraire. والله انا بنات اختي كاع يعيطوا لي طاطا، tu vois، بنات اختي بنات خويا tout ça. هاي بدات تقصح لكم امل، هاي بدات تقصح امل وتقسح. الجبهة تعرض والزهر يزيد يتعرض فيها، هي قد ما تعرض رانا في الفايدة. قد ما تعرض الجبهة قد ما يعرض الزهر. خلي لي جبهتي tranquille يا اختي، ما تخلطيش فيها. خلي لي جبهتي tranquille، خليها tranquille، خليها. Et مع son copain. Luna, elle est avec son copain. خي معليش، est-ce que معليش. روان اهلا، صباح الخير. سقسيتو بزاف عليا البارح وراه كيفاش وما بنتيش. قلنا لكم ما بناش ما بناش، اني هنا ماش ما بناش لانه ما بناش، بصح ما بناش لانه حاوزتها لونا chambre تها بعدتها la chambre تاعي باش نجينا لهنا تبادلنا. حاوزتها حاوزتها. فزو تعجبيني تاخدك من نفسك تستغربي. انا عندي ثقة بنفسي لدرجة لا توصف، ما تقدريش تتخيلي. incroyable mais vrai. حبي انتيا واش بيك؟ لازم كيفاش يقولوا، تتيقني باللي انتي الامانة تاع ربي، يعني انتي خلق الله. لما تكونش عندك ثقة بنفسك. وين مسهلة فازو؟ عند mon copain، avec mon copain. لونا son copain، رامي son copain، sa copine، عو sa copine، انا son copain، اما mon copain. وين هادي لازم تبطلوها. انا حياتي كاع اللي يسقسيني وين كي رايحة نقول لهم بالجزيريه. Alors نتوما كي كنتو تسقسوني وين بها، chez mon copain. تتباهي اكيد ريمال نتباهى انا اكيد، حني احلى شي في الدنيا هي لهاد الشي اللي كي تقوليها. الصحة فازوا الجمال عمري. ما داش غير الجمال والجمال، بدلوا شوية وجهك. واش راكي ديري لي اختي لهنا؟ ما كسرش راسي يا اختي، عمري راسك سمعي راغب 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 يصفى وجهك. خاطيني والله ما ندير له حاجة، de nature je suis comme ça. ندير الزيوت في شعر في وجهي parce que وجهي بزاف من داك ناشف، باش ما ينشفش، باش يجيني ساهل ال concealer، وعلى بها ندير هادوما. اي زيت نديرو يخرج عليا. تبارك يلزمني نروح عند ان شاء الله حنونتي اسراء، ان شاء الله نروحو كيف كيف. واش نصلي دوك الصبح ولا الظهر؟ واش يصلوا على 10؟ فزوج تحبي الحلال ولا الحرام؟ نحب الحرام حنونتي، tout ce qui est حرام هو هايل. قصيت الدنيا مبنية على الحرام، tout ce qui est حرام يجي بنين. قولوا قسما بالله ما كل حاجة حرام بنينه. قالت لك فازو تحبي الحلال ولا الحرام؟ كارثة حق هاد العهل. هاتي مع الصباح يا خا، وليت لازم نشوفك. شتي صافي راح يتصرى لك يا خا. واش تحبك واش درت البارح؟ شوفوا ستيلوات تاع تيمو مرضني قسما بالله. رحت زعما ندير له شوية دوزان، شوفوا واش درت في روحي، ما حبش يتنحى لي ستيلو. شوفوا والو والو، قعد لي في العروق. كيفاش نتهنى انا من هاد العجب؟ اي راغب دوا نسمعونا بزاف، يريح parce que راغب يريح لك اعصابك، صافي تسوى la peau تاعك من stress. رجعوا انتم ما نعرفش même pas نديرها بالتمسخير هذاك الحب، الا غالب حنونتي، كل واحد كيفاش. صفي نيتك يصفى وجهك. donc ما تصفيش نيتك ما يصفاش وجهك. وانتو تحمل الاخر نقولها لكم اختي. حطينا لكم الماكلة، الدنيا ماشي غير ماكله، راهم يضربوا على la table. قرب رمضان نحطوا les recettes والطياب ما يخرجش عليكم الطوابل. شهر العبادة اختي، راح لشهر العبادة. انا خارجه نشري فولا، راح نشري les foulards باش نصلي تاع الصلاة. هذه هي من الاخر، راح نشري مستلزمات الصلاة العبادة، يصلي الضحى. ايه كاش ménage تاع شعبان، خاطيني ال ménage بطلت، داري نقية. راكي تهبلي ميرسي. ايه الشيب عندي شعري 1800، راكي قديمة حنونتي، عندي قريب 3 سنين ل 4 هو فيها كي عمري. يا بخي حنونتي، هاد الشعر ينباس بالحبه من la racine. من la racine هو يتبربر عمري. ما تفكرينيش parce que دقيقة نفشل هكذا، شعري يتبربر هكا من la racine حنونتي. غير هاك اقسم بالله نرقد هاك نوض هاك عبيها الشاب شعري. من كثرة اللمس نرقد هاك نوض هاك، نرقد هاك نوض هاك، ملي صغير وانا غير هاك. صافي شاب شعري على جال هاد الشيء، والله غير شبت غير على جال هاد الشيء. واش ندير؟ نبطلو هادي ما نقدرش، ما نرقدش. توحشتو les doses مع الصباح، توحشتو les doses. Bonjour زيدان، bonjour ambassadeur، merci. Bonjour فازو، ايه جيتي حبيبتي شامة. حكيتي ايه والله غير الدنيا كاع dissolvants عندي دوك ندير. Merci ma chérie، والله غير thank you very much. دعوا لهيك dissolvants تاعي، هي ما تدورش بهم هنا. دوك ندير عمري، دوك ندير. Merci beaucoup beaucoup beaucoup. وعباك المشكل لصق يسمى ندير هاك هاك، لصق داخل، لصق لي في العروق تاع يدي، دخل داخل كاع ستيلوات. رحت ندير له ال sac تاعو البارح وخطت عمري. ايه نصلي غير في رمضان حنونتي. ايه هما يسقسوا الطوابل تاع رمضان الناس شهر العبادة. صافي وشرينا، قريت لهم الاواني تاع 2021، مازال ما شريتش تاع 2022، وبداو يعلقوا قال لك شهر العبادة. صافي انا راح نشري للعبادة، صافي لازم نشري عفايس جدد للعبادة، ماشي على جال رمضان. انا نصلي طول طول بابا، طول طول عمري، طولي. روحي بردي بابا، روحي نبردك شوية. غيرت ما يخلو حتى واحد بو عليا اللي داها فيهم عمري، اللي داها فيهم. ان شاء الله حنونتي، مادام فكرتك فيها c'est que هذاك هو الجوغ تاعك. انا في حياتي ما شفتها، شتي même الاسم تاعها ما نقدرش نلفظو. عمري لا فكرتك فيها، هذاك الشيء شغلك عمري، لانه هذاك هو مستواكي يا بعد عمري انتي. المهم نهار كاع وانا نفكر فيكم، اي وحده تخطر بالك قاعد يشوفيها. فزوج رايك في Hollywood Smile؟ يا ولدي واش خصنا حنا في وقتنا كان ي exister Hollywood Smile، واش خصو هاد السمايل؟ فازو سمايل، هذا هو Hollywood Smile. تولي انا ها قالت لك Hollywood Smile. يا ودي كاين اللي ما يطبقوش سمايل مع سمايل هوليوود، يا خوتي تلاقوا مولاك. كاين اللي ما يعرفوش même pas ينطقوها ويقولوها Hollywood Smile، Hollywood même pas هوليوود، كاين اللي يقولوا هوليوود. Hollywood Smile هاي لك. ها بلا Hollywood Smile، smile هوليوود. قال لك سمايل هوليوود، تبهديله والله. سمايل هوليوود. شتو les films تاع بكري كانت تخلص يكتبوا هوليوود. غسلي قش بيدك، اغسلي قش بيدك، اغسلي. راني نغسل sans pitié القش حنونتي قش. راني نغسل القش sans pitié بيدي، من نهار قلتو لي قش وانا نقشقش. منقول. Il y en a qui n'ont même pas eu le temps d'avoir des cheveux blancs. الحمد لله. شتي حنونتي نستعرب بك، كاين اللي ما كانش عندهم même pas الوقت d'avoir les cheveux blancs. حنا الحمد لله رانا كبرانين على الدين والطاعة وبيضنا، مازال المهم مازال جاي يتخلق فيهم عمري. اختي معمره بالشغل عمري، غير الشغل اللي معمر. اختي غير الشغل، غير الشغل. دوك نلبس ma veste je me casse. غير الشغل اللي معمره حنونتي، معمره كلش، كلشي، كلشي تتمنايه معمراتو. كل حاجة تحبيها معمره عندي، قسما بالله كل حاجة تحبيها معمره عندي. لازم نستعرب بيك، ما قدرتيش بزعوك يا جبل بو باش يهز زعزعو زعزعو. لقى وحده handballeuse، ancienne handballeuse، يعني انت شايفه الدنيا مازالها تعشق فيها. شكون اللي زعزع لك les petits بزليم يدوروا هنا الدنيا؟ روحي قولي لهم يزعزعوا بوتين. قال لهم نحاوهم من ال coupe du monde. قال لهم كي تكون coupe du monde لن تكون كأس العالم. نحاوهم من كأس العالم البارح، قال لهم كي تكون كأس العالم، يعني انت كي تلعبوها تما نحونا. هكذاك هما باش يكونوا هما باش يتنحانا، لا بقاو هما باش نتنحى انا. يعني انت لا زعزعوني انا، لازم يكونوا هما ما يكزيستيوش كيما قال بوتين، فهمتوا؟ هاي لك من الاخر نحاوه من قالوا له مكاش معاقب من ال coupe du monde، قال لهم كي تكون اصلا coupe du monde. يعني bye bye قطر. alors هما باش يزعزعوا فازو، كي يكونوا هما اصلا باش يزعزعوني. حبيبتي ربي يحفظك، ميرسي فازو، tu m'as manqué hier، je t'adore. شتي هذا نهار يا اختي تنخلعي، كنت والله غير من هاك هاك هاك. شوفوا يدي، ها كنت مع تيمو تاني كان مريض شوية البارح، الحمد لله. العين العين. الله غير خلع. اي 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 هذيك لومبا ولا واش؟ لومبات عمري، لومبات خالتي بولا. يا لونا يديك ربي مش تشحفظك. yes bouclé خير، yes شوفو bouclé خير. يا القليل اللي يعرف له عمري، قول لهم برك المخيرات bouclé شعرها. parce que اللي يدوروا les petits بزبوزات. Portez madame، portez monsieur تاع البزبوزات، bouclez انتيا كونك مرا bouclez. والله صح توحشنا البارح السوشيال ميديا صامتة على هكذا باش تعرفوا. قال لك ما يحس بالجمرة غير اللي هواتو. توحشتوني دوك كل يوم عقوبات. puni البارح نوري لكم puni. فازوا سلطان ارتقى. La gencive تاعي نحسها مريضة توجعني انا. شكشي elle est propre. يفتح عليها بيبان الخير. حياتي قاع فاتح مفتوحين البيبان الحمد لله. ربي يفتح عليك بيبان الخير. فازو وحده قالت لها لو كانت دايرة لامك يخو واش دخلك انتيا؟ شتيها jalouse. روحي لهنا بداك الدين ما كي قاعدة زكاره. خليني والله غير خليني منها. كيش انا اختي نحب يا عمري عيد توحشت. غير هو ال ménage حنونتي، غير هو غدوة يبدا ال ménage. شتي ماشي قدام المشروب اللي يجي البحر. هاكا تسمعوا شوشو مالح. قولي والله. شوشو مالح، واش معناتها شوشو مالح؟ راني شوية من داك الدوخه برك، تحكمني غير الدوخه، راني مليحة والله. ça va، غير ندوخ من داك ندوخ. ça va، بداو يكومونتي في اليوتيوب. انا درنا الواجب تاعنا مع الصباح، طمنا عليكم بلي راكم بخير الحمد لله. ça va، جبنا شوية les abonnés pour اليوتيوب الحمد لله. ça va ça va، ça passe ou ça casse، ça casse ou ça passe. تهلاو في روحكم. والله ما باش نلبس وحده تاني كعياني، لا لا نبدل نلبس sport. نتلاقاو من بعد. هكذا، à tout à l'heure. Merci beaucoup. Merci merci. شتو بحرها لي هذاك طفل kamikaze. Les Algériens كاع كاميكاز كاع. لا حبيبي لا عيني، شكون اللي يخلوها بتعليقاتهم؟ انا والله مازال ما تعرفينيش عمري، انا ندخلع بالتعليقات. يا خ عليك، واش من اليوم راهم عاقلين. المخيره فيهم مسكينه عاقلة، هي اللي لابسه col roulé دوكا، هي لابسه فوقها جبه وهي قاعدة مسكينه هكذا. شتي على بيها راهي تتفشش. انا دوكا نزعف على وحده راهي تتفشفش مسكينه، جبه و col roulé وقاعدة هكذا، وراهي هاك ومن بعد تجي ومن بعد هاي هاك ومن بعد هذيك. انا يدي قلي منها انتي tu n'es pas normale، ça va pas، non، t'es folle toi، mais t'es folle، t'es folle. راكي راني بالحمل حنونتي، انت راح تتوحمي معايا ولا انت راح تولدي معايا ولا انت راح ترفدي؟ ما ملوحه تدخلوا روحكم فيه، زعما راني بلوحم. وانت علاه حنونتي؟ est-ce que انت متكعبكم كارثة اقتصادية حق هاد العهد وربي جاد غير رحتو فيها. كي راني بالحم حنونتي، انت راح ترفديه، ما راحش ترفديه انت، انا راح نرفدو. انا الوادي، انا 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 رميت لها الدنيا. Bye les jaloux. والله العظيم. عقاب الريجيم شتي كيفاش جا الصح، راني خارجه بصح راني قاعدة. مازال نلبس الجين. كيفاش الحال؟ oh là là، الحالة هو ممطر، الحالة يشتيوا. C'est grave. Non, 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 non. You're not allowed. حبيبي إيه مع الكوزينتي كش خلاوها لي. ما كانش عندي الوقت البارح ندير كوزينه والله، بينا واحد الكغاطه كنت عيانه. صباح وملاح الحمد لله يا ربي. أنا الحمد لله. ولا واش راح ديري عشا اليوم من عندك؟ لا je sais pas، دوك نشوف واش يحبوا ياكلوا. نشوف. ندير كلش كيما الرجال، بصح نرفد السيكان اللي يحلموهم كاع بيهم كاع النساء. اختي الله غالب، ماشي اللي متشبعين بالرجال هما اللي كاسبين كلش. الله غالب، c'est comme ça. حنا اللي نديرو كلش كيما الرجال كاسبين كلش، الله غالب. ناكل وندير كيما الرجال ونرفد واش يحبوا النساء. كل حاجة تحبها une dame عندهم. هذا تاع النساء. شوفي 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 اخي تاع النساء كحلي كحلي. ها والله غير تاع النساء كحلي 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 حنونتي. السبته السروال يعيف بصح كحلي كحلي كيما تاع النساء. اختي كل حاجة تحلمي بها نساء كاين. والله ما نوريلك لي حاشاك. كحلي حنونتي كحلي. هادو ما لبستهم كان في عمري 16. diamant saphir كحلي كحلي. لبستهم كان في عمري 16. تزوجت بربعة اخواتم، ربعة. diamant غير diamant صح تاع نسيك يا اختي. نشرب كي الرجال واش خو ça va خو. الحمد لله. فيها. نسيت حبيت. انتي جوليا واش عطلك؟ You don't have to show off, you have to in your. واش حاجة اللي قاستك عمري؟ راني live يعني انتي الحاجة اللي نحبها نديرها. لا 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 لا. سناي دقيقة ندير le produit تاع يديا ونوري. ماما ماما شعري ها عمري ها. اختي غير الحر حنا انت بعيد الشر يا ربي. من حنا واش يخرج نشروه، ما نقعدوش ندككو. الدنيا ورا اكيد عمري، الدنيا واعرة اكيد. يوم ليك ويوم عليك، ومرحبا بالهموم، مرحبا بالمشاكل، مرحبا بكلش، قابلين. ما بعيدش يا اخي، ماني نسب وماني نطيح، ماني جيت نحكي لكم. انتم ما تحبوش ال calme، ما تحبوش القصره، ما تحبوش السكات، تحبوا شوفوا جيش مكلوب. شوفوا كاري ديري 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 بابا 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 بابا. ولا ام سند لو كانوا ولادي يسمعوا الكلام لك هنا يقعدوك مليح. قلت لك ولادك رزان عليك، parce que ولادي ما يحطوش روحهم في des situations. انا نحط وليدي كي يكون قاعد في الدار، هاوليك وليدي يقعد يقول لي وليدي عمري ما يقعد même pas هكذا باش يجي لعندكم ما يجيش. تهضري انت على ولادي، انت مريضه مزيتين على بالك كيفاه التربية تاعي زيد البلاد كيف وليدي ها كيفاش عايش. انت مريضه انت هكذا زعما تذكري ولادي ها يقعد ملي شوفي اوه اوه هاوليك باش عايش وليدي. انت رامي، هاي رامي، how are you رامي حنوني، انت مريضه انا راني نقابل فيك. جاية تهضري على وليدي، انت مريضه. هي بالكيتمان صغير ونص الكلام العربية اللي كنت تهضروه ما تفهموش، بصح لو كان جاو يفهموه تشوفي تقعد كيفاش يقعدوك مليح. نعطي لهم السلطة والعشاء، نحطي لهم السلطة، نحط لهم كلش حنونتي، يحطوا نحط يحطوا نحط يا اختي، نحط السلطة والسلطة والف سلطة، صحة وراحة عمري. والله غير باينك صغير ليك صغيرة وشابه زينة عليك، ربي يحفظك يا اختي. c'est la jalousie ما تعندهمش هادو كاع غيارين حيموتوا يا اختي، لا حول ولا قوة الا بالله. ماني نسب، ماني نتضارب، ماني جبت لكم مشاكل، ماني عملت لكم دوران، ما جبت لكم الفالصو، ما جبت لكم التجعيد ونقول لكم روحوا تسقموا وتدقدقوا وتديروا وتتخيلوا وتجبدي وديري وكل شيء naturel عمري. اختي وحدكم راكم تضاربوا، انا ما دنيتش ليكم. ولدك على حساب طيبيته باين. شتي حنونتي الله غالب يا اختي، كيما تقولي هاد الكلام اللي كتقوليه يطلع الفوق يا اختي، لا راكي تقولي باين عليه يا اختي. ارواحي prouver لك وليدي باين عليه. انا كلمة هادي هاد الشوفات ما نعرفوهمش واسمك نول، بصح حبيبتي اذا حبيتي يثبت لك يعني. حنا كيفاش نهضروها. اذا حبيتي اثباتات عمري، ارواحي يثبت لك يعني تاع الرجولة تاعو. هذاك الشيء يضل وليدي في عمره 20 سنة دوكا indépendant عند الدولة هنايا، il est indépendant. يعني انت لا حبيتي يثبت لك الرجولة تاعو، كي تقولي لي على حساب تربيته يبان هكذا، لا حبيتي روحي essayer، يعني انت روحي للوسمو تشوفي انت بعينك، تشوفي الرجولة تاعو. انا ما ننصحكش او قد والله ما رامي، والله ما ننصحك. هاكي تشوفي هاد الشي في الكوزينة كاع، هاد الشي كاع كوزينتي خليتها تشعل نوض الصباح يا توحدي يا ربي. الله نخاف عليك عمري من خير يرحم. اختي شوفي مع روحك، نقابي سر سعادتي، باش غيرو نقابي سر سعادتي. شوفي مع روحكم حنوتي، والله غير خاطيني انا. فاش الفالصو عمري؟ انا الفالصو هكذا، ها اروحي نقعدك عمري. صافي انت كي على حساب لبستك راني OK طاطا، OK مالا بعيد الشر. انا خويا وليدي ما لو كانت مرا معليش نواسي معاها. انا نموت عليكم هكذا كي تبداو تبردوا نكالمي ونقزب، ما نعرفش، نحب نخلق فيكم هذيك الحية تاع تبردوا زيدوا يلا. ميرسي سلطانه. OK لا حنايا كي نقولوا كلمة تقعد ودير وقعدي مليح وقعد مليح وتعلم كيفاش تقعد، حنا الكلام هادو نقولوه عادي عمري حبيبتي. نا انا قلت عادي، قلت لها رواحي وشوفي انت يثبت لك واش من تخسر. قلت قالت لك وليدك يبان كلمة شاد عادي وليتو تقولوها انتو. انا وقسما عمري ما سمعتها، بصح على حساب واش قالت هي باينة بلي كلمة تاع رجوله وهكذا. قلت لها وليدي في عمره 20 سنة، اروحي قدامه تشوفي يثبت لك الرجولة تاعو. واش معناتها يثبت لك الرجولة تاعو؟ انت فسريها كيما تحبي. انا est-ce que قلت حاجة يقدر يعطيها بوحده يطرطق لها مخها، يقدر يجبدها يكرفصها. خي تحبوا العنف نتوما، يتبت كاين بزاف فايس اللي يتبتوا بهم الرجولة. وراه الكلام اللي قلته انا ما يعجبش. هاتيني بالبيان عمري. اهلا you lovely thank you. هذه الهضرة انا نهضر normal، نهضروش نحب نهضر عادي. قلت لها روحي واثبات وراه المشكل. اختي تباني صغيرة، شحال في عمرك؟ j'ai 44. لا رانا نقولوا على يقعد ماشي اقعد، حنا اقعد يتقع. لا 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 لا، كي نقولوا اروح نقعدك ما تقوليهاش اروح عمري نقعدك، اروح وليدك صغير. انا ولادي ملي كانوا صغار نقول لهم اروح نقعدكم، حق الله العظيم اروح تقعد. حنا في Alger نقولوها normal، بصح ما نقولوش. ام حبيبتي merci thank you very much. Trop belle ta veste تومي، merci ma chérie. اي شريت لونه وحده طويلة normalement تلحقها هاد اليومين ان شاء الله. كي تلحقها هاد اليومين ان شاء الله توريها لكم. شريت وحده طويلة شابه راهم en plus عندنا هنايا. انا شريتهم في new collection، هي شريتهم في الوقت تاع les soldes. Normalement جابتها هاد اليومين ان شاء الله تلحقها. سلام حنونه، نموت عليك عمري، استغفر الله واتوب اليه يا الله. يا بفازو يا عمري انتي حبيبتي، يا عمري انتي كنتي قادرة ما تعبريش، ترفدي روحك ودز، ترفدي روحك وديري بز. قصدك فهمي واش تحبي عمري، اذا واش قصدي واش فهمتي انتي فهمي كيما تحبي. المهم انا ولا شي ما خرج من فمي. امرأة تقول لك ابنك شاد، قلت لها اروحي يثبت لك رجولة تبعه، هذه الشغلة عادي وانتي تحبي. قلت لك انا كي تقولي عليا راجل، كي تقولي عليا راجل اروحي نثبت لك الانوثة تاعي، نثبت لك الانوثة تاعي، نثبت لك عادي الانوثة تاعي، كل شي نسوانجي عمري، نثبت لك الانوثة تاعي، لك شغلة عادية يا عمري. قالت لي انتي تباني راجل، قلت لها روحي نثبت لك الانوثة تاعي، هاي الانوثة تاعي اللي تحلم بهم كل مرة. قالت لي ابنك عنده تاع النسوان يبان مرة، قلت لها اروحي عند وليدي يثبت لك بانه راجل. وراه المشكل حبيبتي، ما نقدرش انا نجيب عفايس، ما عندي حتى حاجة هنايا تاع وليدي باش نوريها لك باللي يثبت لك باللي راجل. انتي سبيتي، ودوكا كي تقولي باللي قلتي واش فهمنا حنا، انتي حره، انتي تمثلين نفسك، انتي فهمي واش حبيتي. انا قلتي عليا راجل، قلت لك اروحي نثبت لك، هاو الاثبات باللي كل شيء تحلمي به كمرة عندنا تاع نساء. وليدي نفس الشيء، يوك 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 يوك. المفيد انا من الاول ما حلاليش ال live. فازو راكي شابه، فازو راكي صغيرة، قسما عظما بالله وحق هاد النعمة باش نحس روحي bien، لو كان ما يصراش عليا هاد الهجوم كل خطره ما تحلاليش. وحق هاد النعمة، وحق هاد النعمة ما نعرف نعيش بلا هاد les contre-attaques اللي راكو صحاب القلوبه وصحاب الحب. نموت عليكم ومن الكبار. اليوم زوج ثلاثة أربعة إن شاء الله لكنا من أهل الدنيا، نبرومي لكم ثلاثة ولا أربعة تاع les lives. دوك نزيد نخرج ندير un petit tour. اليوم راني رايحة نشري le service إن شاء الله تاع رمضان، هذا هو الجديد اللي قلت لكم عليهم. راح نشري le service تاع رمضان، راح نشري les sets de table تاع رمضان ان شاء الله. واش كنت نخمم من قبل؟ راح نشري des tapis جدد بس هادو يلحقوني. تفكرت تاني خلاص لي ال papier absorbant pour le بوراكي tout ça. راح ندير لكم فيديو شباب ان شاء الله تاع مشتريات تاع رمضان. bien sûr راح يكونوا des services، هادي نحطوهم مع les services تاعنا هادوما هنايا، هنا هادوما هكذا. هادو تاع العام اللي فات مازالهم، هذاك مازال ما كلت les tasses تاعو راهم من الفوق كلينا فيهم. لا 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 لا، alors نزيدو نجيبو الحق وقت le service جديد. le service جديد تاع رمضان لازم automatiquement نزيدو نشرو un beau service. لا لا اهلا خطيك من بس الشتا والله non non non، دوك يجي يديني. non خلاص حبيب ضحكاتي راهو هنا عمري. لا لا حبيب ضحكاتي راهو هنا، ما نشوفش لا حبست الشتا عمري. قال لي 11:30 راهو retard ب 10 minutes. Non mon cri cri d'amour il va me ramener. دوكا هو اللي يجي يديني حبيبتي، mon bébé d'amour هو اللي يجي يديني. دوك مانيش رايحة وحدي عمري، مانيش نستنى الشتا تحبس. قال لي 11:30، apparemment راهو 10 دقايق retard. وتليفوني وهنايا واسمو c'est pour ça ما قدرتش نعيط له. 10 minutes retard هاك قسحت. عمري دايرة داك تاع نميمة، ربي يحفظك. ما تتبعيش هادوك تاع خاطيني نميمة، ربي والله غير تشوفوني toujours دوكا راني نضحك. هما اللي ناضين يخربشوا في الكلام. وحده قالت لي ولادك وكاع ما قلناش، قالت لي ولادك احسن، قلت لها معليش ما يفهموش. قالت لي وليدك يبان بالكلمة العربي شاد ولا ما باش كيما نقولها جاتكم، ما نعرفش même هاد الكلمة شاد. قلت لها روحي وليدي يثبت لك الرجولة تاعو. انا قالت لك عليا راجل، قلت لها هاي الانوثة تاعي، هما راهم يموتوا وحدهم. قالت لك سمنتي كي توحمي، وريت لهم بلي نتوحم، جيت كليت معاهم les yaourts. وراهو الغلط يعنتها. Service روعه، اكيد راح نشري un beau service simple، المهم راح يكون simple وشباب. البارح خرجنا امين وحق بيت ربي غير خرجنا مايا ميرا thank you very much pour les étoiles. البارح خرجنا امين ويحق الله خصوني des trucs لتيمو وشفت واحد le service vraiment عجبني. اليوم نروح نرفدو ونشوف quelques bricoles، وخصني les sets تاني، خصوني les fourchettes وهادوما. عندي في ال doré حابة نشري في un beau gris هكذا ولا même si لو كان يكون في اسمو oh لا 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 pas inox، oui ماني حابة نشري dans le gris حاجة شابه شابه، وهادوما اللي راهم modernes. راح نشري اليوم، راح نشري عفايس pour رمضان ان شاء الله، parce que الاسبوع الجاي ان شاء الله نسفركم معايا، نروحو نديرو un petit tour شباب. لا alors كي ندخل يكونوا بالك يكونوا قاعد واحد 10 ايام رمضان، هذا هو الجديد. راح نسافر ان شاء الله هكذا، صافي نوجد كل شيء تاع رمضان ديالي، نروح نرتاح، نروح نريلاكسي. كاين بزاف قالوا لي اللي يحبوني: فازو فازو، لازم تريحي. عباكم دوك كي ندخل تكذبوا كيفاش ندير الكوزينه، نديروها كيف كيف، نروح نكمل قضياني ونعاود نولي لكم. اليوم نجوزوها كيف كيف، راني معلقه الاخر لهيكا. alors دوك نروح نكمل ال shopping تاعي، بصح ما نوريلكمش واش شريت ولا نوري لكم، je m'en fous. لا، واش تحبوا نديرها لكم فيديو في اليوتيوب ولا نوري لكم واش شريت le service؟ parce que ما على بالي ما تلحقوش تشوفوه. واش رايكم، ندير لكم فيديو في اليوتيوب ولا ندير لكم live تشوفوا واش شريت باش تاخدوا une idée؟ please let me know. سلام الناس اللي ما لحقوش يحطوكم الغيره، ربي يهدي مخرج. حنونتي cœur de diamant، كي شتيني ما درت لهم والو، طلعت لفوقا فتحت لهم ال live normal، ni سبان ni تطليح، نهضر في ال calme، نوري انا ندير، هما يا الزواخه يا العجوزة يا المزعوق وحدهم. يا اخي كي نعطاكيهم بالكلام يبا يشبعوا يبلعوا يسكتوا، اصلا ما على باليش كاع بيهم اصلا. تقعدوا هكذا وتتبعوا، ومش من الجور نتوما اللي راح تخلوا زعما la page وتخرجوا منها، تقعدوا مبحبحين فيها هاك. اختي وما نبلوكيكمش même pas. نوريكم واش شريت ولا نحطها في اليوتيوب؟ parce que كان نوريكم شريت، ال live يطلع يطلع وتنساوها مع الشيء اللي راهو جاي جديد، راح تنساو. retard 10 minutes. كنت عندي تجيبي. Bye bye. حطي s'il vous plaît direct. dédicace من امستردام، واو ياو، هاي نروحو لامستردام، عباك مليحه، نروحو لامستردام. نحط في انستغرام فيديو ولا في فيديو في اليوتيوب ولا هنايا live؟ فازو la classe عمري. سلام فازو، ديري لنا live. ندير لكم live ونحط لكم نوريكم service ولا ندير فيديو؟ قال لك فازو، اسمعي ماغي مهدي محمد عمر ماريا، لو كانت بلوكي تقعدي وحدك. فازو راكي تنومي وتضحكي هذيك الضحكة تاع اقسم بالله وتنقطع عليا النعمه، غير راني ب 800 et quelques اللي راكي تشوفيهم. لو كان تعرفي واش بلوكيت ملي فتحت الفيسبوك من صحاب les anciens، من 2012 وانا فاتحة la page تاعي، parce que حنا ماشي من صحاب porter madame والفضايح ونطلعوا les vues، حنا من صحاب les recettes. عندي عامين وليت نبان هكذا في les lives، من بعد ما مارك يعني تاع عملنا عطانا قيمه، يعني انت اللي تكون ومارك كي يكون يهضر على الفيسبوك ويبدا يهضر يقول لك شغل un truc للناس المبهرين، يعني الناس اللي عندهم صنعه ولا عندهم شيء عاون به الناس. يعني انت مارك كي دار les pages هادو باش يعاون فيهم الناس ويكونوا خدامين ويولوا واش عندهم، يولوا الناس اللي ما يخدموش برا يقدر عمل، يعني انت شغل self-employed، واحد يخدم عند نفسه. دار لهم هاد الامكانيات، ما دارهمش للتمهبيل والهبال والطرافيكات اللي راك تشوفي. عمري انا كما درتش les blocs حنونتي لو كان راني بمليونين تاع les abonnés. ال bloc اللي درتو في حياتي ملي نوض احسبي من 2013، عمري نقعد وحدي خير من être seule que mal accompagnée. حنونتي بلا بيكم صح ما تحلاش، بس تشوف لا باش تشوفي روحك باللي راكي انسانه ناجحة يكثروا عليكم هادي. يوتيوب، لا ديري live يوتيوب، نديروهم les deux. تهلاو في روحكم. دوك يزيد يزعفعو هاد الخطرة، عولو كان يزعف هاد الخطرة يروح 10 شهور يا اختي، ماناش قادرين يا اختي. يزيد يزعف هاد الخطرة يا اختي، يبدا يقدر يضربها 10 شهور. انتي مانيش قادرة يا اختي. يزيد يزعف عليا، يزيد يضرب 10 mois في التليفون. تهلاو، ايا تهلاو، راح نكوبي، bye bye.